الدراري دابا غنشوفو ال balises اخرين جداد. غنشوفو ال balise b. شنو هي balise b؟ Balise b كتكتب لينا داك السمك، يعني كتبها en gras، يعني ما كتكتبوش عادي، كتكتبو بحال مضغوط، اللون ديالو بحال حار، ماشي الا كتبتي هكا عادي. انا ما غنكتبو لا في balise لا والو، غتشوفوا الفرق. هادي غادي نكبر، هادي بحال عادية والاخرى مضغوطه. هادي اللي في b كتبان بحال اللون ديالها غامق، غامقه شوية. نجيو balise اخرى، يعني هذا balise سميتها b. ال balise الجاية هي balise u. شنو هي balise u؟ الا بغيتي دير واحد السطر على الكلمة اللي بغيتي تكتبها، نكتبوها هنا welcome، وبغيتي تسطر عليها شا هنا عليها واحد السطر كتكتب وعليها واحد السطر، راه ساهله ماهله، كتكتب u. La balise الجاية هي balise i، هذا خصك تعقلو عليه. Balise i كتكتب ليا سميتو italique، يعني كي الكتبة كتكتب واحد عوجه، واحد هذاك ال type ديالها، famille ديالها italique كتسمى، كتبها i، كتبوها مثلا سفيان. شو كي غتكتب؟ شي كتكتب واحد الشكل italique كتسمى هذاك italique. يلا الفيديو الجاي و balises جداد.